والناس اللي كيقولوا لي راه دايرين بك ناس خايبين، الحكومة قالت، الحكومة حطات، الحكومه. غير باش نوضح لكم، انا الحكومة ما كتربطني بها حتى شي علاقه، ما كنعرفهاش، ما عمري تلاقيت بها. كنعرفها ك page ديال الحكومة بحالي بحال كاع الناس، كنتفرج في داكشي اللي كدير وداكشي اللي كتحط، ولكن علاقة شخصية مع الحكومة ما كتربطنيش بها حتى شي علاقه. كنعرفها عن طريق ناس اخرين اللي عرفوني عليها ك page. donc انا ما عمري تعرفت على الحكومة ولا شفتها ولا تلاقيت بها، ولكن في هاد الوقيته هذه اللي كنت انا ما كنعرفها ما كتعرفني، هي تواصلت معايا. والصراحة الصراحة الصراحة سيده طيبه، ولقيتها يعني في واحد الوقيته اللي انا ما كنت كنعرف فيه حد، كنقول لها شكرا لك اختي. انا ما كنساش الناس اللي كيوقفوا معايا، انا ماشي بنت الحرام، اي واحد كما بغى يكون. كما كنقول لكم، انا ما كيهمنيش الناس شنو كيقولوا على الناس، انا المهم هو الشخص كيفاش كيتعامل معايا. ومن هنا كنقول لها شكرا بزاف.